الجمال. ممكن هالسنة تعالوا الشمس تشرق من المغرب. ها؟ ممكن هالسنة الشمس تشرق من المغرب. هذه جديدة يوم القيامة. اي تعالوا. لحظة ابو علي ابو علي الحين تكفى والله رجع لك. لا شلون ابو حمود؟ ممكن هالسنة، انا قلت ممكن هالسنة الشمس. أم بعد هذا حلمت فيه ولا شنو؟ الشمس تشرق من المغرب. الشمس تشرق من المغرب؟ شو يصير هذا قيامه؟ هاي اكبر علامة. اكبر بس ها غرغرت. لا لحظة لحظة يقفل باب. اخذوها على لسان جاسم اشكناني يقول. جاسم بهبل. جاسم بهبل. جاسم اشكناني ايش فيني انا من قال لي قوم لانه مأثر عليك اللوب الرياضي. هي الحين عايشين. زين ابو حمود الشمس تشرق من المغرب؟ ترى هالسنة الشمس تشرق من المغرب. لا هذا انا قلت ممكن. مع احترامي لك ابو محمد انا قاعد اقول ممكن. ترى انت تتكلم عن علامة من علامات يوم القيامة. طبعا على فكرة انا ممكن في قبلها علامات كثيرة يعني. هذا ابو عبد الله انا اقول ممكن ترى. ابو عبد الله لا مو يمكن تذكرون في علامات قبلها. ابو عبد الله ابو عبد الله خليك وياي شوية. يمكن تذكرون العام الماضي انا هني على البرنامج قلت في هناك تنبؤات اقتصادية.